يذكرون اخوهم علي ويذكرون امهم. اواسي ايضا احمد يذكر زوجته ويذكر وليده علاوي ويذكر اخوه ماجد وتوفيق. يسولف لحسين اخيه يقول جابوا الشهادة ناجح من الكلية يا ابن امي. كتب الشاعر حسن طالب المالكي 7 ايام مرن جنهن سنين علاوي يا ابن امي. ويا 7 ايام ولك علاوي يا ام علي يا يمه، 7 ايام مرن جنهن سنين، وكل يوم اليمر زايد حزن ليا. شل بدنيا المار وياي بعد شد في وشاوى وهل يا يمه شو تفيد بعد الدنيا؟ علاو اخويا، هاي عمامك هاي ربعك، شوف حال ابوك شلون. اولاد العم بويا ذكروا بالعمكم، اهل المنطقة بويا الصخريجه. بويا شل بدنيا المار رغمت وياي بعد شو تفيد لو شالوا اهلنا يا هلا، بدون اهلك تعيش الدنيا ملشوم ويخلص بالحزن كل عمرنا. شو يقول ابو علي احمد؟ يقول كسر ما ينجبر جابي الشداوي يا ابويا. يلا عمام علاو، ذكروا ابن اخوكم وذكروا اخوانكم الله وذكروا امكم ايضا. مو يا كسر ما ينجبر جابي شداوي، هذا فراقكم كلش كسرنا. حسين يقول الاشتاقية اشم ريحتكم شلون، نريد نشوفكم خلص صبرنا. مشابك ولك علاو مشابك مو مالت تقطعون، والله فراقكم يا عزاز ذلنا. الفراق صعب. الله يوفق الشاعر حسن طالب المالك. يا يا مشتاق الاشتاقي تشم ريحتكم شلون، نريد نشوفكم خلص صبرنا. مشابك حسون يقول مشابكون مو مالت تقطعون، والله فراقكم يا عزاز على وعلى العرسان، ويا على العرسان احمد يقول على العرسان هلا الدمع العيون، وخلصنا البكي ولا على ولا. اخ يا ابويا حبيبي علاو ابويا، ام علي عشرة عمر. ها وين يسافر ولك علاو يسافر بعد هم يرجع بيوم، واحنا بالنجف ما يرجع لنا. تمنينا نزفكون بالبيت، نحل ايدك ونفرح بيك كلنا. ويا صارت ولك علاو صارت زفتك ما بين القبور. ويا صارت زفتك ما بين القبور، تراب طمك يا ريت الطمنه. شو يقول احمد بعد؟ مو يا حال تراب قبرك وانت عليت. حلال. القاط عليك بويا مهندس الريس وربعه يزفون. مو يا حال تراب قبلك وانت عريس، شلون تعوف وجهك ما قدرنا، شلون نعوف وجهك ما قدرنا، حتى ما فرحنا بيك يا حيف، وعجيبة بالخطوبة ما تهنى. ابويا حتى ما فرحنا بيك يا حيف، وعجيبة بالخطوبة ما تهنى. بعد ايش كتب اخي وصديق الشاعر حسن طالب المالكي؟ يا علاوي روح تريد ملقاه، بويا تريد ملقاه، يا علاوي روح تريد ملقاه. احمد شو يقول؟ بلكي تمر ونشوفك هنا، بلكي تمر ونشوفك هنا. بويا شلون ينساه اللي يفقد الغالي احمد، شلون ينساه؟ حسن يقول وانا فاقد اخوي وامي وياه. يا ريت واحد اثنين اثنين امي وخياه. بويا كذاب كذاب جابوا لي العلم قلت انا كذاب. ابويا الليل غياب قالوا هلك يا حسين هالليل غياب. ابويا من الاحباب يا احمد من الاحباب، ظل البيت فارغ من الاحباب. ابويا جو التراب عمت عيني عليكم، جو التراب. بعد النوم هاي الشباب المنطقة بني مالك اهل الصخريش اولاد عم شي يقول؟ ابويا الروح صعبة، الروح صعبة من عقد قلنا الروح صعبة. قلنا من يجي نجي نهنيه ونقول له مبارك علاوي. ابويا والروح صعبة من عقد قلنا الروح صعبة، يا محلى الثوبة ومرحنا يا محلى الثوبة. هاي بالروحة. ابويا وحيل فرحان لابس القاط وحيل فرحان. ابويا خرب الخطوبة يا حيف، خرب الخطوبة. ابويا ماشيين ماشيين نشدان عنكم وين ماشيين، لابس القاط ويلي عاشين، وبعرسه نفرح كلنا. ابويا تالي العرس يا حسين، تالي العرس وصار نحشين، امو خي نحشين. ها والله تالي العرس شو صار نحشين. ابويا من كربلاء قلنا نزفهم، والخلق فرحان فرحهم. ابويا يا حيف يا حيف يا حيف، والله والخلق فرحان فرحهم، ثياب العرس واملهم، والله الجفن ما لايق لهم. ويا العين حمراء، العين حمراء، لبكي ودموع العين حمراء. احمد اسمعنا ابو علي. ويا شي صبره واليبقد اثنين، شي صبره. ويا وكان قمره اظلم البيت، كان قمره خلوا يا قلب شلون جمره، خلوا بقلب شلون جمره. أوصيك مواساة وأسئلة الدعاء. ايضا طلبوا من الشاعر حسن طالب المالكي ان نذكر ام ماجد ونذكر توفيقه. يقول اريد احكي على ام ماجد المظلومه. احمد وين احمد واخوانه؟ اريد ابكي على ام ماجد المظلومه، ما شافت فرح لا شافت اللومه. يا ماجد يبا يا يبا. واللي تفارق ولدها شلون ترتاح، كل يوم اليمر عمت لما تشوفه. عاشت بالقهر من قبل ما مات ماجد، هالبقت لليوم من دومه. مو يا عمايل عيونه من مات توفيق، لحد ما ماتت وتفتر على هدومه. ويا عاشت بالقهر من قبل من مات ماجد، هالبقت اليوم من دومه. عمايل عيونها من مات توفيق، لحد ما ماتت وتفتر على هدومه. ويا ماتت والخلق وياها ماتت، إن كانت لا مثل تموت مظلومه. اوف اوف يا يمه. اواش حسين واخوانه وخواته يذكرون امهم. يمه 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 يا يمه يا.